السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم كسكسو بالتفايه كيجي لذيذ بزاف معلك، يعني تقدروا توجدوه نهار ليلة 15 او لا 27. فعادي نشارك معكم الطريقة ديالي اللي صراحة سهلة ودغيا كتوجدوا كسكسو ديالكم. عندي هنايا الدجاج، القرعة، خيزو، جوج مطيشات محكوكين، بصله كبيرة مشلضه والربيع. طبعا الكمية على حسب الافراد العائلة ديالكم. هنايا درت الدجاج، زدت عليه ديك البصله، غادي نزيد زيت الزيتون وزيت نباتيه، معلقه صغيرة ديال الملحة عامرة، معلقه ديال الابزار، سكينجبير والخرقوم. غادي نشحرهم مزيان وغادي نزيد عليهم خيزو، غادي نزيد مطيشه اللي حكينا والربيع، معلقه ديال السمن، وغادي نمرق بالماء يكون سخون. صافي، من بعد ما طاب لينا داك خيزو نص طيبة غادي نزيد عليه القرعة.